السلام عليكم سيادنا، عندنا لكم هذا العرض الجديد، واحد الشقة اللي المساحة ديالها 145 mètres carrés، شوكيه، تتواجد مدينة حد السوالم. المدخل ديالها هو هذا سيادنا، الباب ديال تركيا ما شاء الله. واحد الشقة اللي رائعة رائعة جدا. المدخل ديالها هو هذا سيادنا، دور على يدنا اليمين اللي هو هذا. عندنا واحد الحمام اللي كاين هنا على يدك اليمين، كاين هذا الحمام هذا سيادنا اللي تبارك الله، واحد الحمام اللي رائع جدا. المساحة ديالها 145 mètres carrés. هذا هو الحمام سيادنا اللي م séparé بالجاج ما شاء الله. toilette suspendue مهزوزة على الأرض. عندنا هاد les niches. هادي هي الطواليت سيادنا. عندنا هنا واحد vasque اللي هو هذا، هاد vasque كاين هنا في الدخلة ديال الطواليت. غنمشيو سيادنا للصالون اللي تبارك الله فيه واحد 10 متر في الطول ما شاء الله، اللهم بارك. الصباغه ديال الخيال. هذا هو الصالون سيادنا اللي مخدوم خدمة ديال النفس، اللهم بارك وزيد في ذلك. اللي صالون ما شاء الله تيشوف الصالون اللي هو هذا، هذا هو الصالون سيادنا. هذا هو الصالون. هذا هو الصالون سيادنا تبارك الله. الدار شوكيه ومشمشه، ال métrage ديالها هو 145 mètres carrés سيادنا. هذا هو المرح couloir. نتاجو الغرفة الأولى اللي هي هذه غرفة النوم، تحتوي على placard، balcon، dressing، اللهم بارك وزيد في ذلك. بلاصة الناموسية. بالنسبة للصباغة ديال الخيال الكوس تبارك الله، les spots néo كلشي مخدوم اللهم بارك. بلاكارات سيادنا اللي هما هادو، كاين عندنا هاد البلاكار اللي هو هذا. هاد الشقة هادي فيها صالون اللي كبير، 3 غرف، 2 حمامات، عندها ملح، عندها dressing، اللهم بارك وزيد في ذلك. هذا هو dressing سيادنا اللي كاين عندنا في الغرفة ديال النوم. بلاصة البلاكار اللي هي هادي سيادنا. طواليت اللي كاينه في غرفة النوم. اللهم بارك. غنمشيو للغرفة الثانية سيادنا اللي هي هادي. هذه هي الغرفة الثانية تبارك الله. هاد الشقة شوكية اللي كذلك وميتها تحتوي على بلاكار اللي هو هذا، الغرفة الثانية اللهم بارك وزيد في ذلك. اللي مشمشة، المساحة ديالها 145 mètres carrés اللي ما شاء الله كبيرة كبيرة بزاف، اللي السكنة ديال النفس. مختومة، les spots néo. غنمشيو للغرفة الثالثة سيادنا اللي هي هادي اللي شوكية. هادي الغرفة الثالثة. باقي شوية عندنا فيها واحد شوية ديال الاصلاح. هي هادي سيادنا مخدومة اللي شوكيه، عندها واحد البالكون اللي كبير مخدوم ب l'inox. اللهم بارك. سيادنا المفاجاة الكبيرة هي هذه اللي غنمشيو ليها ان شاء الله باذن الله. la cuisine اللي تبارك الله كبيرة كبيرة لواحد الدرجة ما تتصورش. هذه هي الدخلة ديال la cuisine. اللهم بارك. هذه هي la cuisine سيادنا اللي تبارك الله مخدومة وعامره كاملة، وفيها تبارك الله بالكو، وفيها جوج شراجم اللي كبيرة. هي الكوزينة سيادنا. هاد الشقة شوكيه، المساحة ديالها 145 mètre carré. اللي بغى يتواصل معنا سيادنا ثمن جد مناسب. هادي هي la cuisine مخدومة بالقبص بال neo ب les spots اللي عامرة. اللي عندنا هنا بلاصة الثلاجة هي هادي، عندنا الفران، عندنا la hotte تبارك الله اخر ما كاين. نجيبوها الجديد. القناة ديال عزيزي موبيليا رياض الساحل سواء تجيب الجديد. هذا هو سيادنا، هو البالكو، هو هذا اللي تبارك الله فيه 10 متر ديال الطول اللي ما شاء الله. غنخرجوا من برا ونشوفوه. اللي بغى هاد الشقة سيادنا يتواصل معنا. هذا هو البالكو سيادنا ديال هاد الشقة. هذا هو la terrasse ديالها، البالكو ديالها هو هذا سيادنا، مخدوم ب l'inox ما شاء الله. هذه عبارة عن فيلا ماشي شقه. اللهم بارك ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. اللي بغى هاد الشقة غادي يتواصل معنا، معكم عزيزي موبيلي رياض الساحل السوالم، 06 08 46 77 88. يتواصل معنا وما نخسروش ليه. مرحبا، ديما نجيب لكم الجديد. اللهم بارك وزيد في ذلك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.